هذه التعزية كتبتها زوجة المرحوم علي سعيد قايد النافعي الذي وافاه الأجل أثر حادث مروري بتاريخ 25 رمضان في ذمار خط الميفعة، وإلى جواره أخوالها وأولادهم. تعزي نفسها وأم زوجها وخواته، وتعزي أم رامز بوفاة زوجها محمد سعيد وابنها عايش محمد سعيد، وكما تعزي خالها نجيب بوفاة ابنه محمد نجيب، وأمها بوفاة أخوها محمد سعيد، وكما تعزي كافة الأهل والأقارب. والقصيدة تحكي وتعبر بما فيها. أداء الشاعر أيمن هيسان. قالت أم علي بن علي باسمك يا العظيم الولي، بكتب حزن في داخلي الدمعة وصوت الأنين، يا آخر ليالي الصيام لي علم مثل السهام، والله الأرض حولي ظلام يرى دمعتي كل حمي. قالوا صار حادث خطير خط الميفعة بالمسير، علم الشاب فيني سعد وكاني وزاد الولين، خوالي مع أولادهم كانوا ماشيين خطهم، زوجي كان من ضمنهم في خط السفر ماشيين. أصطابوا بحادث مريع والناس أسعفوهم سريع، منهم مات منهم وجيع والله يرحم الميتين. أصطابوا بحادث مريع والناس أسعفوهم سريع، منهم مات منهم وجيع الله يرحم الميتين. نادوني ودمعي نزل، اي والله اخوالي شوفوا بالاجل، مدري ان زوجي رحم المتشلهم اجمعين. اتحركت انا نحوهم اطمن على حالهم، اسال خالتي وينهم احنا بالدموع باكيين. قالت قد توفى علي تبكي ولا تزعلني، احسبها لخالي علي تكلم حنيني حنني. فكت رجل ثلاجته وتفاجأت في صورته، زوجي يا حسرته ما قاسيه قاتلتني. كنت اصرخ على فرقته وابكي واحتضن جثته، عاد من غربته من بعد ال3 سنين. عاش أعوام وسط السجون بالغربة ودمع العيون، واليوم عاد بطيب شجون فاقد لأسرته والبنين. اي والله عاش أعوام وسط السجون بالغربة ودمع العيون، واليوم عاد بطيب شجون فاقد لأسرته والبنين. لكن القدر مننا شلك قبل يوصل لنا، شفنا ولا شافنا لطنا وغادر بحمي. عاد احنا اتفقنا نعيش من بعد الزمان الوحيش، لكن القدر ما رضيش وعمل عيني يا مسلمين. وبنهدي تغرب علي قهره فلت يداي، امتشل روحي الهي ضاقت علي السنين. عتك القلب اعوضش عن سجني وعن ضيقتش، بوصل بيتنا واسعدش لكن ما وصل يا حني. قال لي سامحيني وناح من صوته بكى بالجراح، غبني يا علي والفآح وينك يا الحنون الأمين. اي والله رحمة الله تخشاه. قال لي سامحيني وناح صوته بكى بالجراح، غبني يا علي والفآح وينك يا الحنون الأمين. في ليل الوداع الأخير أثبت أن حبك كبير، وأنا قلت أحبك كثير لتلقى قلبي جنبك دفني. برثيك من وجع دمعتي وأعزي جميع أسرتي، ذي حن كما حنتي ورثي ابني أغلى ظنين. برثك من وجع دمعتي وأعزي جميع أسرتي، ذي حنو كما حنتني ورثي ابني أغلى ظني. يا رب أحمدك واشكرك
ترجاك وتوصل كل من رحل جنة كل الغالي نجمع واختم بالصلاة والسلام تغشى سيد كل الأنام صلوا على النبي يا كرام طه خاتم المرسلين.